طبعا شيخنا انا اجيتك واريدك توقف وياي بالانتخابات ان شاء الله. انتم يا اهل جماعتكم ننتخبه ونسويه وكل فايده ما بيكم، يقضيها بس بوق. لا ما اسمح لك، هذا الاستاذ نزيه وشريف. ولك اللوقه انشب، لا اقوم لك بال55. والله احنا شيخنا رايدين بس وقفتك ويانا، وان شاء الله نخدم الشعب ونكون عند حسن ظنك. تتدلل ان شاء الله احنا وياك، بس عندي شرط. بخير وتتدلل شيخ، اهم شيء اصواتك، العفو اهم شيء رضاتك. شنو هو الشرط؟ قول. انطيك 3 صخول تاخذهن توكلهن وتشربهن، وقبل الانتخابات ب10 ايام ترجعهن. شيخنا خاف ابوكهن. رشا اعذاناته. ايش قلت؟ اي شيخنا تتدلل تتدلل. قوم اطل صخول لعمك المرشح. صار عمي. شيخنا بقت 10 ايام ان شاء الله الانتخابات، مو تنسى ردك وقفتك ويانا. كافي روح امسح الحذاء. صار انت ابو الخبزة صار. عافية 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 اللوقي، العفو عافية السبع اخوي. يا اهلا وسهلا، جا وين الصخول؟ والله شيخ انا مستحي من عندك.